اكبر تبياع العجل واقع للبنات حاليا هو هادوك اللي تيطلعوا تيبقاو يقولوا لك خودي من عنده، قول له يعطيك، الا ما دارلكش هكا، الا ما فعلكش هكا، وخصو يدير لك باش يخليو البنت مركزه على شنو في جيب الراجل. الهدف ديالها هو انه الخدمة ديالها هي انها تاخذ الفلوس من عند الراجل. يعني انت ذكائك وعقلك وحضورك ملخص في انك غتسناي واحد شنو غادي يعطيك. علاش هو عنده عقل باش يجيب ديك الفلوس وانت ما عندكش داك العقل؟ لا حبيبتي، انت عندك العقل باش تجيبي داك الفلوس. والبنات كاين اللي تيديروا فلوس صحيحه. باش تولي انت عقلك مختزل في انك تتسنايه شحال غادي يعطيك. علاش؟ واش هادوك ما قالولكش بان اي حاجة تتعطى تكون عندها مقابل؟ واش هادوك الناس ما قالولكش باللي ان اللي تيعطي الفلوس تيحكم؟ يعني خصك ضروري انك اللي تيعطي تيحكم، اللي تيصرف تيحكم. يعني خصك تصبري له على المرض ديالو، خصك تصبري له على يمكن النرجسية ديالو. تي تي تيعجب تيصوروا لكم غير اللقطات فاش تيحلوا الكادوات، ما تيصوروا لكمش ما خفيه كان اعظم. راه ما كاينش ما حسن انك تخدمي على راسك وتكوني في واحد ال niveau اللي يخليك ما كاينش شي واحد اللي غادي يلوي لك يدك. جاتك شي حاجة داك الساعة غادي تجيك عن شبع. ماشي تنقول لك ما تاخديش، ماشي تنقول لك ما تستقبليش وما تكونش عندك طاقة استقبال. تكون عندك طاقة استقبال ولكن عن شبع، يعني ماشي بالمقابل، ماشي هذيك هي الاساس. انا غادي نجلس وغادي نبقى حاضيه غير داك الراجل اللي عنده باش هو خصو يعطيني. لا، يعطيني ولكن حتى انا يكون عندي. OK، يعني عن شبع. اي حاجة غتجي كتجيك عن شبع، باش حتى تفرفر هكا ولا هكا. الله يعاون.